صباح الجمعة، المنظر مهيب مهيب مهيب. يا رب تقبل من المسلمين واستجب دعوات، هون علينا يوم الحشر يا رب العالمين. الدوران واقف، الدائرة واقفة، دائرة الناس واقفة من كثر الزحمة. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. جميع الأدوار مكتظة، جميع ايش يسمونها، يسمونها اللي داخل الرواقات. جميع الرواقات كلها برضو الناس تطوف، كل على مجهوده في اتساع الدائرة. شوي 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 يا حاج، شوي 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 يا حاج، شوي شوي شوي. صباح الجمعة، المنظر مهيب مهيب مهيب. يا رب تقبل من المسلمين واستجب دعوات، هون علينا يوم الحشر يا رب العالمين. الدوران واقف، الدائرة واقفة، دائرة الناس واقفة من كثر الزحمة. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. جميع الأدوار مكتظة، جميع ايش يسمونها، يسمونها اللي داخل الرواقات. جميع الرواقات كلها برضو الناس تطوف، كل على مجهوده في اتساع الدائرة.